مرير حقي نادي سابا تاريخه وملاش أمباسادر علي حيال ملاش إرترا نصور وديت جيتا شورا دار ريدوانن تانسار إرترا استعال مكيدان التزفشل دراما بريتوريام ولونتنا ترير متنقاتان عدي سابا هرفان بحرن سقات كيناتن حاسوت إيتيبيا زك على صحف سلام كبرات تخطاتل تشانلين ميديا أبزز لكم السلام انتعنا نتمنى نلومي نتا أمباسادر هاجر إرترا بقطر أتو علي إبراهيم أحمد أمربب حبريت الجزيرة بإنجليزية نوزة صحفين هزاركم اسمازرنا أتو صحف نقاند أمخر تقدم المينيستر أبي أحمد زخونو لعلو السب سلطان إيتيبيا ريدوان حسين نجيتا جوردان زهابو من لاشيو تي إيتيبيا is not being dragged into war مالت إيتيبيا نابكينات عيت قوتت نازلا بزبل عرس زغرب حتى أمباسادر علي ملوت حوستون موغتن مستعبايتا زلو چبو تاريخاون بوليتيكاون حقتاتا زامبيلنا أبزا سفيان عموغن تنتنا بزرزر كان أقربالكم ينام إذا تحوستو بزمهرة ورد سماتا تدالو خينو سعيد محمد دمانا باهم كوبلي سنة مكتال راسو إرترا حقر منجست مسرتا هيدت راسو إثيوبيان بمافرس إثيوبيان بماداكم ليت مسرتا إيه بمستر ميا سيهون بعد دواوي من نكرلتنا إرتران وده نتعامل انقساقاسي يسقبوت هايلوج إثيوبيا مداكم يفل أبز غربا وان لعلو السب السلطان منقسي إثيوبيا ريدوان حسين نجيتا شوردان أمربب حبريت الجزيرة إنجليزية حدو صحفة وسيوم نيرم التصحفة من إثيوبيا كم حانتي بنايدق حيلتات تقديدة نابكينات اتسحب زلا نتسه تقدى غير نمغراب زعلمين نيرو أمباسادر على أملاش خمزة اسمرالو إذا الرخازي حد ترى صحف زي كونس أزجي حدا جنيان صور بوليتيكو أجندا زحاز المخانة كالم إذا الرخا بقندو كلت عبيت علاماتات هلوم قدامي إتاب سلطان زلو سلف بالسقنا كابتاوش تهاجر زقات مزلو النعرق زخي زلو بوليتيكاوي كتابا ونسأتاون قلولاو حلافنت مهداميو كلاين إتازجي حدا جنيان علامو دما نتغمودا تغلتشان إسران سلسانات حيزو منقسي إثيوبيا قبل علي إرترا زريو زلو مبقس المتسابوه بمنقس زموال نايت ألمان قسقواسن زمتن كومون أبدوبا زكايد زلو حدقينيا واتهادراو من العالات مشفانن نبرن مقبارن تمازة ديبلوماسيا ونيتك مقارجا ديبلوماتيك سموك سكرينيو نتي أوشت التهاجر زلو زي من رقا بناي وصات ألقا متأتاو زمتسيل كان مسأل زقبر زلو فترة دمه نفيدرالاو منقسي إثيوبيا كاب أهقراو تحتاتنت نمدحانن نتحق نمزبع عن زقبر استراتيجيو تي كاب 4 حدار كلتشان عسران كساب كلتحدار كلتشان عسران كلتن أبسيمن إثيوبيا استخايدن نغلت عمتات نتزوبا زرمسن عن أوكينات كم تلومي جيتاتشو ردان ريدوان حسين كمسلوز فتنو بسنكني وصاحيدتات متتاو وي سجر دوبا وقسقاسن دفيتن زمت ايكونن اتحاكي انتاي دالو انتيلنا اتوكينات وصيت نايتا وشت إثيوبيا نا عصرتات عمتا زتسانها عميق بيراو مكفالن تكالاو بوليتيكاو مسحابنيو تاريخاو حق خمزة رقاقتو إرترا نزوكينات قصتون قبلو لاو مريت إثيوبيا دما ناي مسفحفح بحقي يخون أجنداي نبران بانصارو إرترا نبزوكينات كتاتو تقددت بوقعاو عدمن تصاوعيتن فيدرالاو منقسي إثيوبيا بحالة شنخ كومون بقبل مخنيات رسم مكلخال اندما بتخاليو اتوكينات كان بجمرتو نلولاو نتن قزاتا وحادرنتن إرترا علاما زقبر من بارسو وراي كونن إذا حق زي نايتن تنا قداي زي كونس هياو تاريخيو جيتاتشو ردا بعلو وانا بتويتر مالت اكس زول صوم زنبر صحفات المقلسيتاتن نزوكينات بخمين يرترا علاما جيرو بكونيل كات هندسة استراتيجي مخانو بقودة زرقاقتيو نباس برات تكوسا ميسيالاتون أخل أبناتيو دارتي أبحدار كلتشان عسران كلتن تفرم اسممع مقرات تسابوتات التبولوتيكاون واتهادرون مرحنة بلسقنا كاب قدما مينيستر أبي أحمد جميركا كساب تحت وسب السلطان نيرترا وقعاون عميق المسكان أقريبهم لانيروم إذا مسكاناتات زي بوقعاو مقلتيتات منقسي مدرخات بايتو بمعكنا زيانا منقستن بالعلوت أزز سراويتن توابي نيرو زغلو تشبوت نينا دا مزاقفتن دهالو لومي ريدوان حسيانن كالوت لعلو سبا سلطان بلتسقرنان ندحريت تباليسوم نيرترا كم قوامي تسلايت انك عنوت وي سلام إثيوبيا تزرق
inherent antagonist or a constant spoiler ገይሮም ከቅርባም ፍታኖም ነቲ ባዕሎም ዝመስክርዎ ሓቂ ብጎዶ ዝጻረርን ዓብ ሙስሊነትን እዩ ኣምባሳደር ዓሊ ኣብ ጽሑፉ ብዕምቆ ዝነቐፈ ሓደ ነጥቢ እቲ ጌታቸው ረዳን ሪድዋን ሁሴን ብዛዕባ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ዘቕረቦ ናይ ሃንደበት ዕርቂ ዝብል ፍጹም ሓሳዊ ተረኻ እዩ ክልቲኦም ሰበስልጣን ሓደ ድራማ ዝመስል ዛንታ ፈጢሮም ኣለዉ እቲ ዛንታ እቶም እንገርቲ ደቡብ ኣፍሪካውያን ልኡኻት እዞም ክልተ ተጻባቲ ሓይልታት ኢትዮጵያ ኣብ ማእከል ኣዳራሽ ብጉስጢ ከይፋለሱ ተሰኪፎም ነይሮም እንተኾነ ሃንደበት ክልቲኦም ወገናት ብምቑሉል ቋንቋ ክዛረቡ ምስ ረኣይዎም ተገሪሞም ዝብል እዩ እዚ ልብወለዳዊ ዛንታ ዓላማ ኣለዎም ነቲ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ከም ሓደ ሃንደበታውን ተኣምራውን ዓወት ናይ ውሽጣዊ ሓድነት ኢትዮጵያ ገይሩ ንምቕራብ ዝተማሃዘ ፕሮፓጋንዳ ድማ እዩ እቲ ሓቂ ግን ካብዚ ኣዝዩ ዝረሓቐ እዩ ኣዋርሕ ቅድሚቲ ኣብ ደቡብ ኣፍሪካ ተገብረ ወግዓዊ ዘተ ክልቲኦም ወገናት ፌደራልን ሕወሓትን ኣብ ጅቡትን ሲሸልስን ወጻተኛታት ኣማለድቲ ብምስጢር ተራኺቦም ነይሮም እዮም ጌታቸው ረዳ በዓሉ ጸኒሑ ከም ዝኣመኖ እቲ ኩናት ኣብ ዝካየደሉ ዝነበረ እዋን እውን ከይተረፈ ክልቲኦም ሓይልታት ናይ ርክብ መስመራት ነይርዎም እዩ እቲ ኣዝዩ ዘሰንብድ ሓቂ ግን ኣብቶም ምስጢራዊ ርክባት ገለ ባእታታት ብልጽግና ነቶም ልኡኻት ሕወሓት እንታይ ኣማራጺ የቕርብሎም ነይሮም ዝብል እዩ ክልቲኦም ሓይልታት ሰራዊቶም ኣዋሂዶም ናብ ሓደ ሓበራዊ ጸላይ ማለት ኣንጻር ኤርትራ ናይ ወራር ኩናት ብምኽፋት ሓድነት ምምጻእ ዝብል ሓደገኛ ኣማራጺ ይድስሱ ነይሮም ኣብቲ ዝተዛብአ ኣተሓሳስቦም ሓንቲ ልኡላዊትን ርግእትን ዝኾነት ኤርትራ ንፖለቲካዊ መጻኢኦም ከም ትፈታተኖ ገይሮም እዮም ዝወስድዋም እቲ ኣብ መወዳእታ ተኸተመ ቀዋሚ ስምምዕ ደው ምባል ተጻብኦታት ፕሪቶሪያ ካብ መሰረቱ ከም ሓደ ኣብ ሞንጎ ክልተ ውሽጣውያን ተጻባቲ ሓይልታት ኢትዮጵያ ተገብረ ናይ ሰላም ውዕል እዩ ዝውሰድ ንሱ ጥራይ ንበይኑ ኢትዮጵያዊ ጉዳይ እዩ ትሕዝቶት ስምምዕ ብዛዕባ ውሽጣዊ ቀዋማዊ ምምሕዳር ዕጡቓት ሓይልታት ምፍታሕ ከምኡውን ምምላስ ስልጣን ፌደራላዊ መንግስቲ ዘጠቓልል እዩ መርገፂ ኤርትራ ብዛዕባ ፕሪቶሪያ ወትሩ ንጹርን ኣብ መትከል ተሰረተን እዩ ኤርትራ ኣብ ኢትዮጵያን ኣብቲ ዝሰፍሐ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካን ሰላምን ርግኣትን ዘምጽእ ዝኾነ ይኹን ሓቀኛ ጻዕሪ ትድግፍ እያ ሓንቲ ሰላማዊት ርግእትን ሓድነታ ዝሓለወትን ልኡላውነት ጎረባብታት ተኸብርን ኢትዮጵያ ምህላዋ ንስትራቴጂያዊ ረብሓ ነፍሲ ወከፍ ሃገር ቀርኒ ኣፍሪካ ኣገዳሲ እዩ ኤርትራ ኣብ ሞንጎ ተቓናቐንቲ ፖለቲካውያን ሓይልታት ኢትዮጵያ ተገብረ ስምምዕ ሰላም ናይ ምዕንቃፍ ፖለቲካዊ ሸውሃት ይኹን ስትራቴጂያዊ ረብሓ የብላን እዚ ሕጂ ጌታቸው ረዳን ሪድዋን ሁሴን ዘካይድዎ ዘለዉ ናይ ጸለመ ጎስጓስ ኣካል ናይቲ ካብ ታሕሳስ 2023 ኣትሒዙ መንግስቲ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝኸፈቶ ምኽንያት ኣልቦ ሓደገኛ ኣጀንዳ ተጻብኦ እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ ብልጽግና ሃንደበት መንግስታዊ ቋንቋ ብምቕያር ልኡላው ኣፍ ደገ ባሕሪ ንምርካብ ዝብል ተሃንደሰ ሓድሽ ወፈራ ጀሚሩሎም ነዚ ብሕጊ ዘይቅቡልን ብታሪክ ድማ ዝፈሸለን ትረኻ ሕጋውነት ንምልባስ እቲ ኣብ ስልጣን ዘሎ ሰልፊ ብመንግስቲ ዝምወር ሰፊሕ ትካል ጎስጓስ ኣዋፊሩ ይርከብ መማህራን ተመራመርቲ ሰብ ሞያ ሚድያ ባህልን ስነ ጥበበኛታትን ምሁራን ዩኒቨርሲቲ ኢትዮጵያውያን ይኹኑ ብገንዘብ ተዓደጉ ናይ ወጻኢ ተንተንቲ ወይ ከዓ ሎቢታት ነዛ ኣጀንዳ ንምስጓም ኣብ ኣህጉራውያን መድረኻት ቴሌቪዥናትን ዲጂታላውያን ማዕከናትን ብስፍሓት ተዋፊሮም ይርከቡ ዓላማ ናይ ዝተወደበ ጎስጓስ ነቲ ዞባዊ ሰላም ውሕስነት ገይሩ ጸንሐ ዘይድፈር ልውላውነትን ግዛታዊ ሓድነትን ንምብዳህ ዶባት ቀርኒ ኣፍሪካ ንድርድር ክቐርቡ ዝኽእሉ እዮም ዝብል ሓደገኛ ሓሳብ ንቡር ንምግባር ዝዓለመ እዩ እዚ ተጸባ ጎስጓስ ብመግለጺታትን ጽሑፋትን ጥራይ ተሓጽረ ኣይኮነን ንኤርትራ ናብ ወተሃደራዊ ግጭት ንምስሓብ ዝዓለመ ብልጽግና ኣብ ጥቓ ዶብ ኤርትራ ዓበይቲ ወተሃደራዊ ሓይልታት ከቢድ ብረት መዳፍዕን መካናይዝድ ኣሃዱታትን ኣኪቡ ይርከብ እዚ ሓደገኛ ኣካይዳ ኣብ ሰሜናዊ ደቡብን ይድገማሎም ወደብ ዓሰብን ካልእ ገማግም ባሕሪ ኤርትራ ብድርድር ተተኻኢዱ ሕራይ እንተዘይኮይኑ ግን ብሓይሊ ወይ ብኩናት ከም ዝወስዶ ብቐጻሊ ናይ ምፍራሕን ተህዲዳትን ተግባራት ይፍጸማሎም እዚ ኣዕናዊ ኣካይዳ ኢትዮጵያ ኣብ ኤርትራ ጥራይ ዝድረት ኣይኮነን እቲ ኣብ ዝቐረበ እዋን ዝረአ ዘሎ ፖሊሲ ወጻኢ ኢትዮጵያ ምስ ሓያሎ ጎረባብቲ ሃገራት ዓብ ወጥሪ ይፈጥራሎም እቲ ምስታ ርእሰ ምምሕዳር ዝኣወጀ ሶማሊላንድ ተኸተመ መዘክር ምርዳእ ብዘይ ፍቓድ ማእከላይ መንግስቲ ሶማልያ ናይ ባሕሪ ኣፍ ደገ ንምርካብ ትገብረ ፈተነ ዓብዪ ዲፕሎማስያዊ ቁልውላው ፈጢሩ እዩ እዚ ድማ መንግስቲ ኣዲስ ኣበባ ንሕጋዊ ልኡላውነትን ግዛታዊ ሓድነትን ጎረባብቱ ክሳብ ክንደይ ዘየኽብር ምዃኑ ብጎደ ዘርኢ እዩ
بتمثل إثيوبيا حاصر أوانو جيوبوليتيكاو ربحاتات نمركب بزبل أوشتاو قجتات قرابتا أب سودان الصوماليان كالوتن تالكانا يمتاو بوليس غتكايت سنهام إذا حلافنا زقودلو قزاتنا يمسعف عجندا مرحنة تاديسابا أبتو زبا حدحداو ترطارن زي مرقان كعزز كاندتن كوين سنهلوم سلازي إتي إثيوبيا بنايوز حيلتات تقديدا نابكينات تسحب زلا قدايا زبل ترخا نتمنقس بلتقرنا بعلو وتهدراو حيلنا وافره زي حقاو علات النختمن دوبات لولان هقرات النفرارهن زل حق زي حابت صحيزو وحاسوتيو زي بقودو حيلنا يمتقام استراتيجي نتن السلام قرنا أفريكا وصان زخونا مسرطاو متكلا السلام ومنابرون صبوق قربتنا زفرسيو مدمدم تصحفو أمباسادر على 5 اسمرلو سلام قرنا أفريكا نربحان تلاوات قماراتاتن نحانتي كاوشت أتبت قربت هاجر إثيوبيا لكا نواقع داقا زقربا يكونن اتونكو من قد السلام نزيح قاو زخونا لولاو أفتق بحر المركب زقبر زلو ناي كوينات كوسقواز بهتص الزو مبال سقرودوب ناي وكلنا بروكس عطقات مدقاف مقرات كومون نابت مسرطاو متكلا زي متتاو مخبار لولاو نتمملاس ترايو محبر السب عالم نزمن قصة عديسابا بعلو زفترو نحاسو ترعانات بمسمع كتالا ليبولون يقداس نتنزل سبا بوليس الزرق زلوش تاود كت إثيوبيا جنزبان كقالو سوني كبام أزنت زي كوينو جن التزبا أبزغفة حدقنيا كوينات مودعو زي تعرفيو كبرات تخطاتلتي نزعو مقزبلا ملاش أمباسادر علي إبراهيم أحمد كانت تقالو لون كلنا التقند ملغتنو تسوريو إثيوبيا بدقة تقديدا ناب كوينات تأتو لازبل ترخا فصم حاسوتيو مرعينة عديسابا بعلو سرايت بموفار زي حقاو علات بمختامن دوبات قرابطو بمفرحان كاند تنك زي مرقا قرنا أفريكا خوين اللوم سلام قرنا أفريكا خرقا قد زخل عديسابا نزني لولاو أفتق بحري هاتسياو أسفاف حتمنيتاتا قواريتا أوشتاو قدات كالوت هاقرات متتاو دو مستبلن لولاو نت قرابطا مستخبرن ترايو اتوم نتاوشت هاقورم زلو بوليتيكا ودكت ناب قرابطوم نملقاب زفتون حيلتات كفلت وزقبا حق انتولو دما لولاونت إرترا زيد فرن ندر درزك قرب المخانيو كبرات تقاتلتي اتابع الجزيرة تحت متصحف أمباسادر علي عميق جيوبوليتيكا وتنتانو إذا تقاتلكم ينيرو إذا مدب كونتات قرنا أفريكا بزيادة نمردا 5 حقزوكم تسفى نقبر كم تقول جزانا زخاخرو أبزو قدا يزلوكم ريتون حسابنا كافلو بسترف لايك شير مقبار ناتاتكم قدايو بقال أقداس مدب كسام دراخب سلام قسانة لا تمنى نسرابتكم سلام راسو የኤርትራ ሀገረ መንግስት ምስረታ ሂደት ራሱ ኢትዮጵያን በማፍረስ ኢትዮጵያን በማዳከም ላይ የተመሰረተ ነው። ይሄ በሚስጥር ሚያ ሳይሆን በአደባባይ የሚነገርለት ነው። ኤርትራን ወደ ነጻነት እንቅስቃሴ ያስገቡት ኃይሎች የኢትዮጵያን መዳከም የሚፈልጉ ኃይሎች ናቸው።